السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ احوالكم؟ طبعا اختراق حساب الكوكل مثل ما شفت العنوان، اختراقه يعني مو تهكيره. الاختراق يختلف عن التهكير، الاختراق يغلق الحساب، التهكير لا، تاخذ الحساب. المهم طبعا الكوكل، العفو، زين، تاخذ من جهة اتصال اي واحد مضوجك، تاخذ هذا رقم كوكو مثل ما جاي يشوفون 2122399159. العفو، ماكو واحد نقله بورقة بيش. انا نقلته هنا، نسخته. وين تروح؟ طلع الحمراء، تروح على الكوكو هذا، شو تسوي؟ العفو، هنا انا ما تدخل على الكوكو، اكو رابط كوري انا احط لك اياه اسفل الفيديو، هذا هو الرابط. تحط رابط، نزل شوي لجوا، عفوا، نزله وحده، وتحط المعرف الكوكو، okay، معرف مال الولد، دزه خلال 24 ساعة راح يتهكر الحساب. okay حبايب، وانا بخدمتكم، بس ممكن المتابعة والاشتراك حبايب قلبي حتى نستمر يعني. okay، يلا bye.